السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. نتمنىكم تكونوا مزيانين، احوالكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في وصفات امي امن ناجحه. ان شاء الله اقتراح جديد على القناه. كيف ما كيبان معكم غادي نحضر معكم خبز ديال الدار بالدقيق القمح الكامل، خبيز اللي ما كندلكوه ما كنتعبوا فيه، ما كنحتاجوا فيه لا عجن ولا دلك ولا عجانه ولا حتى حاجه. ساهل ماهل والنتيجه ديالو رائعه، والصوره راها كيف ما كتشوفوا داله على انه خبز الشهوه منه. المهم اللي جرباتو فيكم غادي تخلي ليا في التعاليق كيف ديما، وما تنساونيش من لي لايكات طبعا والاشتراكات ديالكم بالنسبه للناس اللي كيشوفوا القناه لاول مره. ندوزو ان شاء الله نتعرفوا على الطريقه والمكونات. بالنسبه للمكونات هنا غادي نعبر معكم بالكاس. خذوا معيار كاس ولا زلافه اللي بغيتو. المهم غادي تاخذوا واحد المعيار وتعبروا به الدقيق وتعبروا به الماء. بالنسبه لي انا خديت واحد 3 ديال الكيسان ديال الماء اللي كيكون دافي غير شويه. دابا الحال سخون ماشي مشكل، واخا يكون دافي خفيف شويه ماشي مشكل. راه الخميم يعني راه العجين دغيا كيخمر معنا في الحال سخون. بالنسبه للخميره خديت قياس معلقه كبيره عامره ديال الخميره، ضفت عليها معلقه ديال السكر سنيده. هنا بالنسبه لهذا الدقيق صراحه الا بغيتو تضيفوا سنيده ضيفوها، ما بغيتوش ماشي مشكل نهائيا، لانه هو كيتحمر راسو. وهذا النوع هذا الدقيق القمح كامل كيف ما كتشوفوا يعني هو اصلا فيه واحد النسبه ديال الحلاوه. المهم اللي ما كيعرفش الدقيق القمح كامل هو هذا كيف ما كنبينوا معكم كيكون هو فيه ديك القرشاله ديالو. هذا هو دقيق القمح الكامل كيكون يعني بالنخاله ديالو. في البدايه المهم غادي نحتاج لدقيق القمح كامل، وغادي نحتاج للدقيق الفينو ولا دقيق القمح الصلب. هو هذا كيف ما كتشوفوا يعني اللي معروف عندنا في المغرب بالفينو. غادي ناخذ منه 2 ديال الكيسان. هاد دقيق القمح الصلب غادي يعاوني في انني العجينه ديالي غادي تجمع، لان دقيق القمح الكامل بوحديته يعني هو كيكون اصلا مرخي بزاف صعيب انه يتجمع. انا ما ضفتش هنا الفورس، ولكن درت الدقيق القمح الصلب ولا الفينو. ضفت 2 ديال الكيسان وخلطتهم مزيان كيف ما شفتوا. ومن بعد ضفت القياس ديال الملحه تقريبا واحد معلقه وشويه صغيره، وضفت معلقه ديال الخل. كتخلي الخبز ديالنا هاد المعلقه ديال الخل رطبه، يعني واخا كتبات معانا الخبز ولا كتبقى لا غدليه يعني كتبقى رطبه ما كتقصحش معنا. هذا هو الدور ديال الخل الا بغيتو تضيفوه. بالنسبه لدقيق القمح الكامل كيف ما كتشوفوا ولا الدقيق بالنخاله ديالو غادي نحتاج 4 ديال الكيسان. نفس الكاس باش عبرت الماء عبرت الفينو وعبرت حتى دقيق القمح الكامل باش كيجيني يعني العبار هو هذاك. ما كنحتاجش نضيف لا ماء ما نضيف لا دقيق نهائيا. هانتوما كتشوفوا درت 3 ديال الكيسان ديال الماء مع 6 ديال الكيسان ديال الدقيق في المجموع، يعني 2 ديال الدقيق الفينو مع 4 الكيسان ديال الدقيق القمح الكامل. الطريقه ديال العجينه هاد صراحه هاد الدقيق القمح هو كيقول لك ما تدلكونيش هو ما كيبغيش يدلك اصلا، غير كتجمعوه كتخلطوه صافي. العجينه ديالو ساهله بزاف بزاف، يعني ما تحتاجوش نهائيا ديروا فيها حتى شي حتى ايفور نهائيا، غير كتجمعوه بيديكم كتخلطوه صافي. ضفت هنا واحد المعلقه عامره مزيان ديال الزبده كيف ما شفتوا، وحاولت ندخل ديك الزبده. شوفوا الطريقه كيفاش كنخدم، يعني ما كندلك ما حتى شي حاجه، غير كنخلط بالاصابع ديالي صافي. بما دخلت ديالك الزبده صافي هذه هي العجينه ديالي، ها هي واجده. الاختلاف اللي كيكون على الدقيق الاخر هذا كيكون العجينه ديالو هانتوما كتشوفوها خفيفه، ما تخافوش منها واخا كتكون خفيفه ما تخافوش منها نهائيا، لانه هو في الاصل خصو يكون هكا عفوا. دهنته بشويه ديال الزيت باش ما يتلصقش ليا في البلاستيكه، وغطيته بالبلاستيكه وغادي نخليه يخمر على خاطره. هنا انتم كتشوفوا من بعد ما خمر خليته خمر على خاطرو حتى قرب يخرج يقول لك هنا صافي استعنت. خديت واحد شويه ديال الماء. حاولوا تستعنوا لان العجينه كتكون كتلصق، هي ساهله ما تخوفكمش نهائيا. كتستعنوا بشويه ديال الماء كيف ما كتشوفوا، وغادي نبداو نشكلوها الكويرات. طبعا بالنسبه للتقراص الا بغيتو هنا تقرصوها كيف ما درت انايا، انا قرصتها هنا في النخاله او اللي معروفه عندنا بالحمراء.
الا بغيتو تقرصوها في النخاله تقرصوها، بغيتو تقرصوها في السميده، بغيتو تقرصوها في التيشه، المهم لكم الاختيار. انا قرصتها هنا في النخاله، ديجا كاينه عندي النخاله وقرصتها فيها. طريقه سهله، غير كتاخذوا هكا الكويرات وكتحاولوا تحطوهم في النخاله صافي. كديروا يعني القياس على حسابكم، نحاولوا نقيسوهم هكا على حسابكم عفوا صافي. وكنحاول نكورهم حتى الطريقه ديال انني باش انني كنكورهم هكا، ما كنحاولش ندخل ديك النخاله لداخل، يعني غير كنجمع العجينه غير هكا بشويه وما كنقيسهاش بالنخاله. علاش؟ لان الا قصتوها بالنخاله غادي تعجل لكم لداخل وغادي تجيكم بحال الكريطات هكا في الوسط. من الاحسن يعني حاولوا ما تدخلوش ليها النخاله نهائيا، راه ساهله. كتجمعوها هكا غير بالصبيعات ديالكم وكتقلبوها على ديك الوجه، كديروا واحد شويه هكا ديال النخاله غير شويه صافي، وكتقلبوها. من بعد واخا انها ما غاديش يعني تعمر لكم، يعني ما غاديش تاخذ النخاله بزاف، من بعد حتى كنساليهم هكا وكنعاود بحال هكا كنرملهم في ديك النخاله باش بهذا الشكل كيف ما كتشوفوا هنا. بغيت نوضح معكم هذه المساله غير باش ما توليوش عندكم واحد العجينه هكا قاصحه الا دخلتوا النخاله. هادشي علاش ركزت على هذه المساله بالنسبه للناس اللي مبتدئات وصافي. اما الناس اللي ديجا عارفين هذه المساله طبعا راه غادي يكونوا عارفينها ولكن كنحاول نركز عليها الناس اللي غادي اول مره غادي يعجنوا هذا الدقيق القمح الكامل باش ما يطيحوش في شي حاجه ماشي هي هذيك ويقولوا لي راه ما داك الشيء ما جاش هو هذاك. المهم هذا في اطار البسط صافي. كتقرصوها على حساب اللي بغيتو. غير واحد القضيه هنا فاش كنبسطوها ولا كنقرصوها من بعد ما كنحطوها في الطاوه ما تقرصوهاش بزاف ما تجيكمش رقيقه، لان ما فيهش الفرص ولا ما فيهش الدقيق البيض، يعني ما كيتنفخش معنا بزاف بحال الا درنا الفرص. هو راه كيتنفخ وكيتفشش ولكن كيجي مفشفش، ولكن ماشي بحال الدقيق الفرص. داكشي علاش ما ترققوهاش بزاف، في المتوسط وصافي. عاوتاني غطيتهم وخليتهم يخمروا كيف ما كتشوفوا. المره الثانيه دغيا كيخمروا معنا، الحال سخون دابا طبعا صافي. وشعلت الفران ديالي على اعلى درجه عندي في الفران، عندي 220، خليتهم في 220 وحطيت الطاوه ديالي هكا قريبه للتحت كيف ما كتشوفوا حتى تحمرت ليا من التحت وتنفخت كيف ما كتشوفوا. عاد طلعتها للفوق باش تكمل، يعني باش تحمر ليها من الوجه. واللاطه الاخرى حتى هي نفس الشيء، لان خرجوا لي هنايا تقريبا 9 ديال الخبيزات اللي خرجوا ليا، والنتيجه ديالهم كيف ما كتشوفوها راه كيجي واحد الخبز هائل. اولا صحي، ثانيا انه كيبقى رطب معكم، واخا انه يبات كيبقى رطب. ديك المعلقه ديال الخل وديك المعلقه ديال الزبده كتخلي الخبز رطبه ما كتقصاحش يعني. المهم هذا هو الفيديو ديالي وهذا هو الخبز ديالي قولوا لي ديال من طبعا خبزك المهم ما تبخلوش عليا بالاشتراكات ديالكم ولي لايكات ديالكم. الى فيديو قادم ان شاء الله بحول الله، تبقوا على خير.